السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة شتوية سهلة وبسيطة لكن جميلة ومميزة في نفس الوقت. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. ممكن نعمل ايه من غرزتنا النهارده؟ غرزتنا مميزه جدا في الملابس، يعني انا مفضلش ان احنا نعمل بيها مفروشات الا اذا كنت ممكن حابه تعملي ستاره، يعني هي في الستاره ممكن تكون حلوه، لكن كبطانيه او يعني بطانيه بيبي او مفرش سرير مش هتكون عمليه قوي لان هي مفرغه. لو حابه تعملي حاجه مجرد ان هي تكون للشكل كديكور مفيش مشكله، لكن هي غرزتنا النهارده في الملابس او كشال مستطيل او كوفيه بتكون في منتهى الجمال والروعه. النهاردة هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين مع إبرة رقم 3.5 ملم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 6، وبعد مضاعفي رقم 6 أكتر من مرة بزود سلسلتين. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء، ادخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. هبتدي اكون مجموعة من السلاسل مضاعفات رقم 6، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5 6. برجع تاني 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. كده عملنا مضاعفات رقم 6 اكتر من مرة. في النهاية خالص بزود سلسلتين، 1 2. هسيب اول سلسلة منهم واروح لرقم 2 في الحلقة الخلفية، هبتدي اشتغل بغرزة الحشو في بداية السطر الاول. هسيب سلسلة ومعايا على الابرة حلقة، بدخل في سلسلة رقم 2 في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منها. كده 1. وفي الفراغ اللي بعده كمان غرزة حشو 2. هرجع بعد كده اسيب من تحت 3 سلاسل لكن هاخد من فوق 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هسيب من تحت كام بقى؟ دي اخر واحدة اشتغلتها، هعد 1 2 3 وهبتدي اروح لرقم 4 اشغل غرزة حشو. غرزتنا اسمها خلية النحل او غرزة الممرات. اشتغل كمان غرزتين حشو في الفراغين اللي جايين كده، 1 2 3. بكرر 5 سلسلة، بسيب تحتها 3 فراغات، 1 2 3 4 5. بعد 1 2 3 وبروح اشتغل 3 حشو على 3 فراغات جايين، 1 2 3. وبكرر كده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر كده معايا 5 سلسلة، بعد من تحت 1 2 3 واخر فراغين هدخل اشتغل فوقيهم غرزتين حشو. يبقى زي ما ابتديت بغرزتين حشو بختم كمان السطر بتاعي بغرزتين حشو. من اميز الغرز اللي ممكن تعملي منها شال مستطيل تحفة وفي منتهى الجمال وتناسب كل الاعمار، يعني شبابي او حد اكبر شوية تكون مناسبة. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية بالشكل دوت. اول غرزة بدخل اشتغل فوقيها غرزة حشو. الغرزة التانية بتجاهلها، ما بشتغلش فوقيها خالص. هروح اشتغل فين يا بنات بقى؟ هروح اشتغل فوق ال5 سلاسل دول 7 غرزة حشو مباشرة. بسيب الغرزة دي وبروح فوق السلاسل ادخل اشتغل 1 2 3 4 5 6 7. بالشكل دوت هيقابلني بقى 1 2 3 غرزة حشو. هسيب الاولى وهسيب الاخيرة، في المنتصف هدخل اشتغل غرزة حشو واحدة بالشكل ده. تاني برجع اكرر، احنا سيبنا الغرزة دي، هروح بقى للسلاسل ال5 اكون فوقيها 7 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7. هسيب اول غرزة واروح لتاني غرزة واشغل فيها غرزة حشو. هسيب تالت غرزة كمان واروح اشغل هنا 7 حشو، وبعد كده حشو في المنتصف 7 حشو، واروح هلا اعمل في اخر غرزة بتقابلني غرزة حشو واحدة. زي ما احنا شايفين بتبتدي طبعا شكل غرزتنا تتكون. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم نبتدي سطر جديد مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت 7 غرزة حشو بسيب الغرزة دي وبروح للغرزة الأخيرة أدخل فيها، جاية بكيرف مايل ما ننساش رقم.
هسحب الخيط وهخرج. لو بتكملي بنفس اللون برتفع عادي بنفس اللون. لو هضيف لون جديد ببتدي اجيب بقى اللون الجديد واقفل، الف حلقة على الهواء واقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة. هبتدي ارتفع 1 2 3 4، بعتبرهم عمود باتنين لفة. 5 6 هي المسافة بين العمود والمكان اللي هروح اشتغل فيه. هلف شغلي الناحية التانية بالشكل دوت. هسيب 1 2 من الفراغات الحشو اللي تحت واروح لرقم 3 ابتدي اشغل غرزة حشو. يبقى كده عندي زي ما احنا شايفين عمود باتنين لفة سلسلتين، وفي نهاية السطر بردك بشتغل ايه سلسلتين، وبعد كده عمود باتنين لفة في الفراغ الاخير. طيب انا كده اشتغلت حشو، هشتغل كمان حشو في اللي بعدها 2 واللي بعدها 3. كده اشتغلت على الثلاث غرز اللي في المنتصف 3 غرزة حشو. هرجع اخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5. احنا طبعا سيبنا الغرزتين اللي في الاخر دول. هبتدي اعد من هنا كمان 1 2 وابتدي في رقم 3 ادخل اشتغل 1 واللي بعدها 1 واللي بعدها 1. يبقى عندي 3 غرزة حشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبكرر بسيب الفراغين اللي جايين دول اهو. عندي 1 2 واسيب من هنا بسم الله. انا هنا لا، انا هنا مسبتش، عفوا احنا هنا سيبنا 2 وهنا نسيدي الفراغ اللي في النص دوت مش الفراغ بتاعي. ناخد بالنا من النقطة دي يا بنات. الفراغ ده هو الفراغ اللي ما بين الغرزتين ومش هو ده المفروض اعده. يعني انا بسيب الغرزتين والفراغ اللي ما بين الاتنين دول ده مش فراغ. هبتدي اعد 1 2 ودي رقم 3 عندي الاساسية. 1 2 3، 5 سلسلة كده تمام مظبوط. 1 2 3 4 5، بسيب الفراغين دول والمكان اللي هو المسافة ما بين الممر ده والممر ده، وبعد 1 2 وفي رقم 3 ابتدي اشتغل 1 2 3. 1 2 3 4 5، بنسيب فراغين والمسافة ما بينهم ده مش فراغ، وبعد 1 2 وبعد كده بشغل 1 2 3. في نهاية السطر زي ما اتفقنا باخد سلسلتين 1 2، وهنا طبعا الفراغين دول بسيبهم واروح بس رجعت لكم تاني وعفوا بس الكاميرا فصلت مني. في المرحلة الأخيرة بعد ما اشتغلت آخر 3 حشو وسبت من تحت فراغين وخدت سلسلتين من فوق، هبتدي اشتغل عمود باتنين لفة على آخر فراغ موجود عندي. ازاي بشتغل عمود باتنين لفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف 1 2، بقى معايا 3 حلقات. هدخل الفراغ الأخير، هسحب الخيط وهخرج معايا على الإبرة 4 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقوا 3 ألف خيط واخرج من حلقتين، بيتبقوا 2 ألف خيط واخرج منهم بالشكل دوت. بنكون ختمنا السطر بتاعنا زي ما ابتدينا بالظبط. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، والف شغلي الناحية التانية. اول فراغ بشتغل فوقيه غرزة حشو واحدة، هيقابلني السلسلتين، فوق السلسلتين بشتغل 3 غرز حشو. بالشكل ده بكون كونت نص ايه خلية نحلة او نص ممر من الممرات دي. 1 2 3. كالمعتاد بنسيب اول غرزة حشو من ال3 اللي تحت وبدخل في رقم 2 اعمل غرزة حشو واحدة. هسيب كمان رقم 3 واروح فوق ال5 سلاسل وارجع تاني ابتدي اكرر 7 حشو على ال5 سلسلة الموجودين عندي في السطر اللي قبله. 2 3 4 5 6 7. تاني بنرجع نسيب اول حشو ونروح لتاني حشو نعمل حشو واحدة في المنتصف، واسيب الاخيرة وبروح اكرر 7 حشو. 1 5 6 7 حشو على الحشو اللي في المنتصف، 7 حشو على السلاسل، حشو على الحشو اللي في المنتصف. هنا هيقابلني سلسلتين بشتغل عليهم 3 حشو، 1 2 3، وابتدي في السلسلة الأخيرة 1 2 3 رقم 4 بدخل وأشغل فيها غرزة حشو واحدة. وفي غرزة الحشو دي هبتدي بقى ايه أغير تاني لنفس اللون أو بضيف لون تالت زي ما احنا حابين بالشكل دوت.
وابتدي ارتفع سلسلة الف شغل الناحية التانية. اول فراغين بشتغل بكرر بقى السطر رقم 1، اول فراغين بشتغل فوقيهم الحشو كده 1 2، ارجع 5 سلسلة 1 2 3 4 5، هنسيب 1 2 وفي رقم 3 بروح ابتدي اكرر 1 2 3 حشو 5 سلسلة 1 2 3 4 5، هروح للسبع غرز بسيب 1 2 وابتدي من رقم 3 اشتغل 3 حشو 1 2 3 وبكرر لغاية نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون عندي 2 غرزة حشو على اخر فراغين موجودين عندي. مش هطول عليكم، غرزتنا خلاص بتبقى كلها بعد كده تكرار زي ما احنا شايفين، تكرار السطر الاول والتاني والتالت والرابع، يعني الاربع سطور الاولى هم اللي بفضل اكررهم لغايه ما بخلص الشغل بتاعي. دي كانت فكره في الفيديو النهارده، او فكره غرزتنا النهارده، غرزه خليه النحل او الممرات. اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.